اتصل بينا شخص قال اريدكم تخطبوا لي، وانا هذا الموضوع كلفت به سيف العتيبي. ابشر. سيف، نتوكل على الله. نتوكل على الله. تابعوا وشوفوا واحد صغير. علاوي يبي يتزوج. سيف عتيبي، الانبار فرحانة بيك وهاي، وانا اليوم جايك تروح تخطبني. تم، ابشر. على راسي. ابشر والله بالسعد. هاي رايي. نروح عند ابو المرة هاي. ونزوجك، ايش تبي بعد؟ على راسي. مشينا، يلا يلا، والله لا زوجك. تبي واحدة ولا ثنتين؟ لا، واحده. يلا امشي. انا وصلنا بيت العروسة وهذا سيف راح على العريس. هاي مثل ما وعدناك ان شاء الله، وهذا سيف. توكل بالله وفوت البيت العروسه. يا الله. ومن الرياجيل الطيبين اللي قعدنا طال عمرك الحين صار لنا اسبوعين، من الرياجيل الطيبين اللي خدمونا وفزعونا، وسبع رجال سبع شغال في الحلال وابن حلال. احنا جايين طال عمرك فزعه العلي، نبي نزوجه ونفرح ان شاء الله فيه، وسلامتكم وعفاكم. الله يحفظك، الله يحفظك، والنعم منكم، والنعم منكم والله، والنعم من ابو سيف. جعل عمرك طويل، جعل عمرك طويل. زوجتك وأنكحتك من نفس موكلتي، اذكر اسمها، آية سعد خلف الباكر، أنت لا تدري. على كتاب الله وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. لا طالت وقت النوايب، ارحب وعلى قدر واحترام. شوفكم يا اهل الوفا والحمية، جامعنا الطيب والمعنوية، ارحبوا على قدر واحترام، مرحبا وعداد. مو فرح واحد، فرح رحيم ان تعرفنا على الرياجيل اللي مثلكم شواكم وتزوج علي. اي والله، ونجيكم ان شاء الله في الثاني وفي الثالثة وفي الرابع. احنا شيء واحد، ربع واخوان، والسعودي عراقي والكويتي عراقي والعراقي خليجي، سعودي وكويتي، وهذا ربعنا وناسنا واخواننا. اي والله، والله العظيم اني مستانس ومتمنى.